البوصلوعه شو اسمها، مريم بالقاضي. مريم بالقاضي مش انت استدعيته؟ مش انت اكبر صحفية في تونس؟ فروخ صغار يتمنيوك عليك، ما ثبتش انت يكذبوا عليك ولا؟ وعلاش تعدي فيهم اصلا؟ هذوك مناظر يتعداو. ريتك اللي عامل شعر هكا ولابس sous-vêtements gris هك هك، وك الطاولة اللي عاملينها، وك ال drapeau مصر حاطين drapeau، وك منظر نتاع فقر، حزب منيك فتفت ما عنده حتى رب قيمة. يشلكوا فيكم، يظهروا في الامازيغ خرا، ويظهروا فك الطحانه، طحانه فرنسا تسمى رب يعني دين والديهم تاع تونس، ياك الطحان وك عرفت وترجمان تسمى رب تسمى prénom c'est quoi بولا فرز مريض نهارين ضاع فيه. ألفة شقشمان ولا je sais pas quoi اسمها الاخر على ال présidente نتاعهم، كتبوا لي ترى 17 minutes، ça va 17 minutes، حاولوا ما نطولوش. جماعة قاعدين نشكوا في الفترة في تونس توا ولا مازال؟ مازال جماعة شدوا السوق غداك تستناو باش تشقوا فتركم، يشق روسكم ان شاء الله. او جماعة النبي جاو، جماعة الرسول ثلاثة بركة يعطيهم تف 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 تف. نحن لمينا 12 بند وانا طفلة زبورة نكلم فيك في التليفون. ابدا احلم انت توا. هما يعرفوكم مكبوتين، شنو مش يعرفوكم مكبوتين؟ حتى ال soi-disant هم مش خوانجيه، مكبوتين. انا قداش المرة الاولاد يحلوا لي compte نتاع باسم طفله، يجيوني تصاور نتاع بنيته، والله بروسكم يا رجال، خاطر اسمي بنيه. tout direct ما يدراكيكش ولا حاجة، direct يبعث لك تصويره بنيته اللي ماهمش خوانجيه. هي قالت ايناس، قالت لا انتخابات ولا وذني. يروحوا يشيتوا، لا يروحوا للمحتشدات والمعتقلات ومحلات التفتيش، ومحلات التفتيش والتعذيب النفساني والجسدي. راني قبيح وبليد. اخي صغير ولد احمد كي سماني جزار الوطد، هو والفيلسوف سلام دولة. اخي فدلكو جزار الوطد. وفما جزار يبرى من مرض الدم، عبير بوسي قالت يا خوانجيه يا خوانجيه بينا وبينكم دم. كلام شكون يا خوانجيه بينا وبينكم دم يا بنت الهم والغم؟ يلي كان مش بورقيبة الكلب نتاعك والتعليم والفاسد وحلان الكلية الشريعة وصول الدين اللي تهز 3500 طالب عندها تو 60 سنة تخدم، قداش خرجت من كادر ارهابي؟ ما لاحظتوش من الظهر الغنوشي في تونس؟ يلي ندادي يا ندادي اخي كنت صغير انت، كانوا فما نساب الخمار وقت كنت صغير انت مازال تلعب بشورت، تخرج الشورت وسانديل وبوك يهزك يشيلك حوايج العيد، كان فما نسي في تونس عندهم الخمار؟ ما كانش. وقتاش ظهر؟ وقت بورقيبة ولا يطبع في جرائد الاتجاه الاسلامي. بورقيبة هو اللي طبع جرائد الاتجاه الاسلامي في دار الحزب في 9 افريل بمطبعة دار الحزب الاشتراكي الدستوري بتاع بورقيبة اللي مسميه بيته بروحه دي عبير القحبه، قالت لك بيننا وبينهم دم. اي بينهم بين يا ساترة انتم ما بينكم وما بين الاخوانجيه دم صحيح، لانكم انتم بامهم وابوهم، انتم ولدتوهم، انتم جبتوهم لنا. يا pyromane pompier يا تساترة يا خمج يا همج، كان خليتوا ربها فراسه خير. مال شنو تنيك وتخلص ولا تنيك وتنيك وتنيك وتزيد نخلصوها هكا ولا؟ فرنسا كان قعدت في تونس راهي تنيك فينا، هم obligés باش تخلص الزبي تبني كيما بنات الناس هكا ولا؟ شارع حبيب بورقيبة خرا كان اسمه جيل فيري. اخي العرب والمسلمين ينجموا يبنيوا شارع كي نكا الزبي، ولا الكاتدرائيه الجميلة نتاع العاصمة هذيك تاع سيد المسيح نجموا تبنوا منها انتم هذيك. اي حاجة جميلة وتأدي في دورها في تونس يبنوها رب الرومان، يبنوا دير ربها الامازيغ، يبنوا دير ربها الفرنسيس. العرب ما خلوش اسي، خلاو جامع عقبه اللي خرج لنا في المجرم وخوه. والطحان اخوه والقذر اخوه والنجس اخوه، وانصار الشريعة ما تلموا كان غادي 45,000، يعني نجموا يعبيوا استاد المنزه. وين مشوا زبي هذوك؟ كلهم في سوريا وسوريا والعراق وليبيا، كلهم غادي. قالوا مشاو من تونس 2500 3500، زب على روسكم. فرنسا تكذب في les chiffres خاطر هي مورطه، تركيا تكذب في les chiffres خاطرها مورطه، امريكا تكذب في les chiffres خاطرها مورطه. كلهم يخدموا بالاسلام، كلهم يخدموا بعيش تونسي كيما الميبون هذايا. جماعة اسم ربهم ألفة التراسة ومرت رومبور اللي هو ذا c'est un homme très louche، marchand d'armes، يخدم ينيك في ماكرون، يتنيك ممول ماكرون، ممول ماكرون يمول في عيش ميبون، عيش تونسي، عيش عالتاي. بارتاجيتو يا موبض ولا ما بارتاجيتوش؟ بيه كانك 45 personnes ديال ربا تتفرج فيا، ينعل دين والديكم. هو كل ميبون تتفرج فيه الناس الكل. اركال c'est un contre-feu contre جلال بريك. عيش تونسي pareil pareil. اخي جماعة حزب اركال مش كانوا يشكروا فيا القايد يا قايد، منهم بيدو بو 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 ربو بو تقريتا نتاع الزبي، يا قايد يا قايد يا قايد، وقايدنا جلال بريك ونحن كلنا كسيليين. هذاك باش ناس يحبوه، باش ناس يحبوه ومن بعد ما يحبوه ناس يعرض عليا نمو. قال لك مولع مع القرد يوريك سواد ترمتو، خاطر ما عندوش زبه هذاك ما ينيكو فيه. مش قال في السعودية كي قراه بوه هزوا للسعودية، بوه كان معيلين بالسعودية، مسيك الزوالي زب مشى هز ولاده غاديك في السعودية، قال بفمه يجروا في جرتي يحب ينيكوني. نحيت هالفيديو اللي يعرف انا ما نكذبش، راهو ما نكذبش يا مبنى، j'ai pas de quoi mentir، ما نجمش نكذب. تعرف علاش؟ j'ai pas de raison باش نكذب، انا قوي بالطبيعة الزبي. علاش نخلق في حكايات عمرها ما صارت الزبي؟ والا ميبون كيفكم. ما عندكمش حل يا توانسة الا بجلال بريك، y a pas de choix، ما عندكش ال choix. اي ou c'est moi ou c'est le déluge. Et moi je suis pas، اسمعوني مليح، انا je suis pas là pour faire plaisir. انا je suis là pour vous utiliser à écraser l'ennemi. Écraser l'ennemi. Et l'ennemi, c'est la France. L'ennemi, c'est la France et ses alliés arabo-turkmènes. كل واحد عنده دور في تونس، واحد داخل بالإسلام والآخر داخل بالعروبة والآخر داخل بعيش بيبون. الو عسلامة، أنا من جماعة عيش تونس ونحبوك ونموتوا عليك ووراءك الكل خذيناها باش نحطوها في البرنامج، وانت توا تنجم تصوت معنا باش نربحوا ونغيروا البلاد. هيا صح على قطعا رقبة أمك. هيا ما تبارتاجيوش على خاطركم جبناء جبناء وما تحشو، مش جبناء، ما تحبوش تونس. لا لا لا، كان جيتوا تحبوا تونس راكم شجعان، خاطر اللي يحب ياكل الحجر وياكل الجبال باش يوصل لمراده، يوصل لمراده. وشكون مرادك؟ هي حبيبة قلبك. وشكون حبيبة قلبك؟ هي اللي جابت امك وابوك يا طحان، بلادك يا نياك، اللي وقت لي تضيق الدنيا وتسكر الابواب ما تلقى كان دير رب بلادك. انا قبلت اني نطرد جدي بيع، نطرد من بلادي ونتحرم من جمال سماء بلادي من اجل ان تحيا بلادي. ألسنا نحن المسيح؟ ألسنا نحن الروح القدس؟ ألسنا نحن المثلث المقدس؟ وهم المثلث النجس، فرنسا والعروبة وجنها وبوليسيتها. قبيلة نحكي مع l'adjudant-chef، السيدة اللي يسبوا فيها الطحانة نتاع ركال خوانجية بيس، اللي تخدم بها من الخوانجية، يسبوا ينجموا يسبوا الخوانجية باش يظهروا باهين، المفيد ينيكوا جلال بريك، لأنهم الحاكم والدولة يعرفوا ما يلعبهم ما ينيكهم كان جلال بريك، مش هالمبنى نتاع الزبي، تليك مثقل دمهم كي يتكلموا، والاخر ظهر مقرين ويعمل لك شو اسمه الميبون طفل، شوف لي اسمه، بن حسن ولا شنو العطاي، بن حسن شنو، سليم بن حسن يعمل لك. دارك mimique à la française يقريو هوني في ال coaching. يا فراس، انت العدو الاول. عيش تونس وبوسي بوسي مش متصورة في ماشية لسفاره فرنسا ومتصدره مع سفير فرنسا، المقيم العام، ال commission المالي اللي يحكم في البنك المركزي، سفير فرنسا. انا هبط لكم الوثيقة الرسمية نتاع البنك المركزي نتاع دير ربكم. سفير فرنسا ومنظمات فرنسويه تشرف على الاقتصاد اللاوطني اللا تونسي. قحبه فرنسا. L'islam est compatible avec la démocratie. L'islam est compatible avec صرم امك القحبه. برا طبق ربه في فرنسا. تعود تكتب liberté، égalité، fraternité. اكتب وما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، ونكتب وقاتل الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر من الذين أوتوا الكتاب حتى يدفعوا الجزية على الزب وهم جالسون. L'arroseur arrosé. مش الإسلام يحب يفرض الجزية على المسيح ففرضها على الدين رب والمسيح. والعرب بيدهم اللي في السعوديين المعارضين يقولوا السعودية تدفع في الجزية. ها، ils le disent eux-mêmes، hein. وشهدت مكة القحبة من شعابها. اللهم يا رب الأرباب آكوش، يا رب الأمازيغ، دمر الحجاز بما بطنت وما حملت. اللهم دمر الحجاز بما حملت وما بطنت. اللي تحت أرضها المدفون واللي مازال يدبي، كل المدفونات، شو كل المدفونات في أرض الحجاز من حيوانات وحشرات وقردة وكل خراء، كل شيء وأنبياء وصديقين، كلهم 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 أحرقهم يا رب أكوش وهم موتى. والحيين كيف كيف رزيني في دين ربهم، وفرنسا يرزيني فيك. وانت ماك تفرجت توا عملت كيف؟ ورد بالك تبارتاجي. ها يا خواف، مش خواف، يا اللي ما تحبش تونس، خاطر كان ما انت t'as déjà été amoureux une fois، t'as déjà été amoureux، مش اللي تحبها تعمل المستحيل على خاطرها. اه. وتونس انت تحبها ما تحبهاش، علاش؟ خاطر ما عملت حتى شيء. انت كتبت jailbreak هو الحل ضد الغازي والمحتل في القبور، على القبور اكتب على القبر jailbreak هو الحل ضد الغازي والمحتل. في الجبانة، حيط الجبانة، jailbreak هو الحل ضد الغازي والمحتل. إيه. حتى الأموات يلزمها تعرف أن يوم النصر قريب. مهبول يلهب عصبك. أنا ماذا بيا نبدأ ميت ويكتبوا لي على قبري jailbreak هو واحد آخر.